please سامحيني. لو انا عملت فيك ذات الشيء كنت سامحتني؟ شو هالغلطه اللي غلطتها؟ شو جابني؟ بس هيدي مش غلطه، هيدي ما اسمها غلطه نايا. ساندريلا كانت هون. ليه ما دقيت لي؟ هيدا هو اللي عم تخونيني معه؟ هالمرة مني مرتاح ابدا للعملية. فلي من هالبيت يا وجه النحس. هيدي المخلوقة مرت خيي. لا هي مش مرت خيي. بلحظة. أنا أنت شو؟ يوميا 8:45 المساء على ال MTV.